أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من पे गुना नहीं होगा من خطبة النساء أو أكننتم या अपने खुतबत निसा मुझे अभी ख्याल है खितबत निसा खितबा पढ़ा था फी अनफुसिकुम वला जुनाह अलैकुम फीमा अर्रदतुम به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم جيم. ولا جناح عليكم فيما عرفتم به من خطبة أو أكنتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن आपने गलत पढ़ा वलाकिन ला ऐसे वलाकिन ला तुवाइदून फिर दो वाव को लंबा नहीं किया दो गलती नहीं समझ आई वलाकिन ला तुवाइदून سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا
حلفاء ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم وقف करेंगे حليم واعلموا أن الله غفور حليم واعلموا أن الله غفور حليم